اللهم لك الحمد كله ولك الملك كله ولك الملك كله وبيدك الخير كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره فأهل أنت أن تحمد وأهل أنت أن تعبد إنك على كل شيء قدير اللهم اغفر لنا ما مضى من ذنوبنا واعصمنا فيما بقي من أعمارنا وارزقنا عملا زاكيا ترضى به عنا اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر ربنا اغفر لنا خطيئاتنا يوم الدين وألحقنا بالصالحين واجعل لنا لسان صدق في الآخرين واجعلنا من ورثة جنة النعيم ولا تخزنا يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم أحينا على سنته وأمتنا على ملته وارزقنا من يده شربة هنية لا نظمأ بعدها أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعلنا لك شاكرين لك ذاكرين لك مطواعين إليك مخبتين إليك أواهين منيبين. اللهم طهر أعمالنا من الرياء وقلوبنا من النفاق وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقى وسوء القضاء وشماتة الأعداء اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك اللهم لا تجعل بيننا وبينك في رزقنا أحدا سواك واجعلنا أغنى خلقك بك وأفقر عبادك إليك وهب لنا غنى لا يطغينا وهب لنا غنى لا يطغينا وصحة لا تلهينا وأغننا اللهم عمن أغنيته عنا واجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله واجعلنا ممن يحيا على كلمة التوحيد ويموت عليها برحمتك يا أرحم الراحمين لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله
إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. اللهم فرج همومنا ونفس كروبنا وقض ديوننا واشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم اللهم موتانا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم أصلح ووفق أولادنا وشبابنا وفتياتنا واجعلهم عدة لدينهم ووطنهم ومجتمعاتهم وارزقنا وإياهم الوسطية والاعتدال في الأقوال والأفعال برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا ووفق أئمتنا وولاة أمورنا ووفق ولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين وولي عهده وأعوانهم لكل ما تحب وترضى ولكل ما فيه صلاح للبلاد والعباد وعز للإسلام والمسلمين. اللهم احفظ على هذه البلاد أمنها وإيمانها وقيادتها وعلماءها ورجال أمنها وجنودها وشعبها وازدهارها واستقرارها ورخاءها واجعلها شامخة عزيزة إلى يوم الدين. اللهم وفق جميع بلاد المسلمين ووفقهم لكل ما تحب وترضى. اللهم كن للمستضعفين في كل مكان اللهم كن للمستضعفين في كل مكان اللهم كن لهم في فلسطين وفي كل مكان. اللهم أنزل عليهم من النصر والتمكين أضعاف أضعاف ما نزل عليهم من البلاء. اللهم أنزل عليهم من النصر والتمكين أضعاف أضعاف ما نزل عليهم من البلاء برحمتك يا أرحم الراحمين. إلهنا قلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة فأعط كل سائل منا مراده واكتب لنا الحسنى وزيادة. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.